الشيعة يتاجرون بمرضاهم النفسيين شفاهم الله من أجل إقامة الشعائر الشيطانية التي يزعمون أنها شعائر حسينية. سنرى أحد الشيعة يقوم بجعل أخيه مريض نفسي يجلسه في الطرقات من أجل أن يقوم بتقبيل أقدام المرة من أجل أن يدخلوا عندهم في خيمتهم ليلطموا ويأكلوا ويشربوا ويفعلوا الشعائر الوثنية. يقومون بالمتاجرة بالمرضى النفسيين من أجل هذه الشعائر. يقولون حبيبي ما تشوف العين تنسى. قول يقولون حبيبي ما تشوف يكذبون أنا ما شفته بس. هل مثل هؤلاء شفاهم الله مكانتهم في دينكم يا شيعة تقبيل أقدام المرة؟ حتى هؤلاء تعديتم على حقوقهم؟ شعائر حسينية أم وساوس شيطانية؟